أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا وما للظالمين من أنصار. رب أن آمنوا بربكم فآمنا. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من ربنا إننا سمعنا منادي ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا إننا سمعنا
الشقاء